انت فلاح. انت فلاح. ليه بنعتبر كلمة فلاح شتيمة؟ ليه؟ الكلمة دي بنسمعها كل يوم، خناقة في الشارع، في كومنت مستفز على فيسبوك أو حتى بين الصحاب، كنوع من الهزار التقيل. الكلمة اللي المفروض بتوصف مهنة من أشرف المهن في التاريخ، بتقول إن الشخص ده هو أصل البلد ومنتج خيرات، تحولت في لساننا لشتيمة ووصمة عار. النهاردة إحنا مش بس بنحلل الكلمة، إحنا بنحلل عقدة. ليه بقينا بنقول يا فلاح؟ وهل الفلاح فعلا وحش زي ما الصورة الذهنية بتقول؟ وليه بنحاول نهرب من أصلنا؟ زمان كلمة فلاح كانت تعني الفوز والنجاح، من أفلح أو الفلاح. الفلاح كان هو عماد الدولة، لكن مع الوقت بدأت تظهر الفجوة الطبقية. السينما والدراما لسنوات طويلة صورت الفلاح في دور الشخص فلاح. أنا جاي من كفر الطوايز، مركز أبو البزابيز، لأجل حاجة واحدة. أنا بتشرف إني فلاح، وكنت بلم الجلة من وأنا صغير. بس عدم المؤاخذة يا سعادة الباشا، احنا فلاحين. لابس جلابيه مستغرب الاسانسير. الصوره دي اتحفرت في عقلنا الباطن. التمدن المزيف مع زياده الهجره من الريف للمدينه، الجيل الجديد حب ينفصل عن جذوره عشان يتمدن، فبقت كلمه فلاح هي البعبع اللي بيفكروا بماضيه اللي هو شايفه بشكل غلط. لو ركزت هتلاقي ان اللي بيقول يا فلاح غالبا مش قصده المهنه، هو قصده صفات تانية هو لزقها في الفلاح. لو حد كسر اشاره مرور او مشي غلط يتقال له يا فلاح. الذوق المختلف، لو حد لبس الوان مش ماشيه مع الموضه يتقال له يا فلاح. والجهل بالاتيكيت، اي حد يتصرف بطبيعته وتلقائيه زياده يتهم بالفلاح. الحقيقه اننا بنستخدم الكلمه كاداه استعلاء طبق، انا احسن منك عشان انا مدني وانت فلاح، مع ان الاخلاق والذوق مالهمش علاقه بالجغرافيا ولا بالمهنه. الفلاح هو الاصل. اغلب العباقره اللي غيروا تاريخ مصر، طه حسين، عباس العقاد، وزويل ومجدي يعقوب وغيرهم من العلماء، جذورهم فلاحين. الفلاح هو الكرم. روح اي قريه في مصر مش تخرج منها وانت جعان. كرم الفطري اللي ملوش حسابات. والفلاح هو الذكاء الفطري، الشخص اللي بيعرف يتعامل مع الارض والشجره والمناسبات والدوره الزراعيه، ده مهندس بالفطره. نقطه مهمه، الفلاحه كاصل هي فخر، لكن السلوك الفلاحي اللي الناس بتقصده زي العناد او العشوائيه دي صفات بشريه موجوده في قلب الزمالك وفي قلب الريف، مش حكر على حد. في الاخر لما تحب تشتم حد دور على شتيمه توصفه فعلا مش توصف اصله، لانك لما بتقول له يا فلاح كشتيمه انت بتشين السند اللي بلدك واقفه عليه، وبتشتم جدك او جدتك اللي لولا تعبهم في الارض ما كنتش انت وصلت للي انت فيه دلوقتي. الفلاح مش وحش، الفلاح هو اللي بياكلنا، هو اللي صابر، وهو اللي حافظ على هويه البلد دي الالاف السنين. فلو حد قال لك يا فلاح قول له شكرا، ده شرف مش تهمه. وبس والله، هو ده كان الفيديو اللي عملته النهارده، بس انا عشان سمعت الكلمه منتشره جدا في اي ميم في اي حاجه بيتهموا الفلاحين ان هم اغبياء، وانا حبيت اوضح لكم بس الفكره. ويا ريت اي حد يشوف الفيديو ده ما يقولش لحد انت فلاحتي. اشوفكم في فيديو جديد، بحبكم، سلام.